عرج صايرة هلبت عمامي. عندك لا ناخذكم، لا تمصلحون، يلا خوش. هسه شنو حكيت انا؟ سلام. على كيفك؟ ما ناخذكم، خوش. هسه شنو ضال عليك اني؟ سلام. ها؟ ليه ما قاضي الشوارع؟ ما قاضي الشوارع، قلت عم روحي، ما لي خلق الطلايب، روحي. هسه قلت لك اعطيك 5. روحي روحي، كفيني شرك، روحي بعد حتى بطلت ما اتزوجك. كون اخذ له وحده عيونها كبار طويلة مو قزمه. وليش الطول طول خيله والجمال جمال. ترمي نفسك بهالوجه هذا السنطور، هذا وجه مال الله. يلا امشي بعد لا تعدي منه، يلا. لا شارع شارع ابوك. يلا يلا هي برطي وش المرحوم كم هي هو ماي جاردن يا هي شوف طيب.